شباب كل حدا عنده اطفال دير بالكم على اولادكم. في واحد بالمانيا ابنه شايل موبايل وبيشتري فايت بالالعاب، مشتري شغلات كثير 33,000 يورو. وبارح اولت البارح كان عندهم محكمه، دفعوا عليه 33 يورو، 33,000 يورو باجباري، انه محكمه جبرته انه بدك تدفع، انه ابنك مشتري، وهو عم يقول ابني ما بيعرف فيه هيك هيك ما بدك تشتري. كل حدا عنده اولاد عم يشتري الموبايل دير بالكم، لانه فوت بالبرامج يشتري شغلات. ابن اخي مره اشترى شغلات 20 يورو ودفعنا، بس ولكن ما بتعرف فجأة ابنك يشتري مبالغ كبيرة وانت مانك حاسس. وقف ميزة برامج اللي يشتري شغلات، يعني كثير اولاد عم يشتروا شغلات موبايله عم يشتري فيها شغلات، بس ولكن هذا الزلمه 33,000 يورو دفعهم طبعا بالقسط، بس ولكن بده يدفعوا، محكمة قرر بدك تدفع انه ابنك مشتري، هيك هيك ما في. ولكن اتمنى تشيروا الفيديو، كل حدا يدير باله على اولاده اللي عم شايل الموبايل وعم يفوت بالالعاب كثير، لانه بالالعاب في كثير شغلات بالمصاري بدك تشتريهم. وابن اخي مره اشترى 20 يورو ودفعنا له. تحياتي لكم، لا تنسوا تشيروا الفيديو كل حدا اولاد اللي بيلعب العاب، لانه بالالعاب في كثير شغلات لازم تشتريهم. والسلام.